كما قلنا هنايا plus la concentration de l'air ou de concentration de CO2 de l'air augmente, la concentration de CO2 absorbée augmente aussi. ولكن واش كتبقى تزاد بواحد الطريقة اللي هي إلى ما لا نهاية؟ لا، يعني ملي كنوصلوا لواحد لا concentration maximale de l'air اللي هي 1600 ppm، يعني ملي كنقولوا ppm يعني بارتي بار مليون. ملي كنوصلوا ل 1600 ppm اش كنلاحظوا؟ on constate que la concentration de CO2 absorbé reste constant. شنو كيعني هذا؟ كيعني ان النبته مع التركيز ديال CO2 كيتزاد وهي كتزيد تمتص اكثر. ملي كنقولوا كتمتص التركيز كتمتص CO2 اكثر، يعني انه يعني لا فوتوسانتيز لاكتيفيتي ولا لانتونسيتي فوتوسانتيتيك كتزاد. ولكن واش الى ما نهايه؟ لا، ملي كنوصلوا لواحد لو ماكسيموم اللي هو 1600، ملي كنوصلوا ل 1600 كنلاحظوا ان يعني لا كونسونطراسيون دو CO2 absorbé il reste كونستون. يعني انا النبته ما يمكنلاش تبقى دير هي لا فوتوسانتيز كتزداد تزاد مع التركيز ديال CO2، ولكن ملي كنوصلوا واحد لا كونتيتي ديال CO2 في الوسط اللي هي كبيره، فالتركيز ديال CO2 اللي هو كيتمتص كيبقى ثابت واخا كيتزاد تركيز CO2. هو غالبا بالنسبه للنباتات راه ما كتوصلش لان كتسميو هنا سي ان بوين دو ساتوراسيون. هذا لو بوين هذا كنسميه سي ان بوين دو ساتوراسيون، يعني نقطه تشبع. ولكن الحاجه اللي خصنا نعرفوا ان في الطبيعه راه النبته ما كتوصلش لهاد القيم هذه، يعني التركيز ديال CO2 في الوسط تيكون ضعيف جدا، يعني كيكون تقريبا ما بين 0 و 800 بي بي ام. اللي كنقولوا بي بي ام يعني بارتي بار مليون، يعني ما يمكنش نوصلوا لتراكيز اللي هي مرتفعه. هذا شنو كيعني؟ كيعني النباتات اللي كاينين دابا اللي كاينين كاع اللي كاينين في الكره الارضيه واللي كاينين في الارض فما كيوصلوش لواحد التركيز يعني لواحد الشده او لواحد لانتونسيتي فوتوسانتيتيك اللي هي عاليه اللي هي ماكسيموم، ولكن كيوصلوا لواحد لابارتي اللي هي ضعيف. دونك شنو ممكن نقولوا هنا؟ اناليز ا فaible concentration de l'air en CO2 inférieure à 800 ppm, la quantité de CO2 absorbée par la plante est faible. À une moyenne concentration de l'air en CO2 entre 800 ppm et 1600 ppm, la quantité de CO2 absorbée par la plante augmente en fonction de l'augmentation de la concentration en CO2 de l'air. À une grande concentration de l'air en CO2 supérieure à 1600 ppm, la quantité de CO2 absorbée par le reste, par la plante stable, par la plante reste stable malgré l'augmentation de la concentration en CO2 de l'air. Donc, شنو كيمكننا نستنتجو هنايا؟ كنستنتجو بأن la concentration de CO2 influence sur la intensité فوتوسانتيتيك. ولكن هذا لو سي او 2 كيبدا ياثر ملي كنوصلوا لواحد التركيز اللي هو عالي ديال السي او 2. دونك لواحد التركيز اللي هو عالي ديال السي او 2 دونك كيبقى الشده ديال التركيب الضوئي كتبقى ثابته. هذا لو بوين هذا كنسميوه لو بوين دو ساتوراسيون، يعني نقطه التشبع. صافي. دونك لير كما قلت لكم في لير امبيونت يعني في الطبيعه نورمالمون في الحالات العاديه فالتركيز ديال سي او 2 ما كيتعداش 300 بي بي ام. يعني ملي كنقولوا ما كيتعداش 300 بي بي ام يعني انها النبته ما عمرها غتوصل لواحد الدرجه عاليه ديال التركيب الضوئي، يعني كتبقى دائما عندها واحد لو فاكتور اللي هو كيتسمى يعني دائما السي او 2 كيبقى ان فاكتور ليميتون. دونك لو سي او 2 كيبقى ان فاكتور ليميتون ما كيخليش لا فوتوسانتيز توصل يعني لو ماكسيموم ديالها. دونك ملي كنهضروا على لو فاكتور ليميتون شنو هو؟ باغ اكزومبل الا خديت واحد الشخص وعطيتو باغ اكزومبل لاليمونطاسيون، عطيتو جميع الظروف ولكن ما عطيتوش الماء، يعني واش غادي يقدر يعيش؟ يعني بيان سور ما غاديش يكون في صحه جيده. يعني دائما هنا كنهضروا على ان لو فاكتور لو بلو فابل انفلونس سور يعني لو تو. دونك هنا كنهضروا على سكون ابل لو فاكتور limitant. Donc, comme cette concentration ne permet pas aux plantes d'atteindre le point de saturation et donc un rendement maximal. De ce fait, le CO2 est un facteur limitant de la photosynthèse. يعني في الطبيعة ما عمر النبتة كتوصل للماكسيموم ديالها في لا فوتوسانتيز. علاش؟ لأن واخا غنعطيها الماء غنعطيها لي زونغري غنعطيها يكون لا لوميير مزيان، ولكن لو سي او 2 دائما كيكون ضعيف. لو سي او 2 كيوصل بحال 300 بي بي ام. دونك ديما غادي ياثر لو سي او 2 بطريقه سلبيه على يعني لا فوتوسانتيز وبالتالي لو ديفلوبمون دو لا بلانت. صافي. دونك هادشي دونك اول عامل كيأثر على يعني على النمو ديال النباتات او على التركيب الضوئي هو العامل ديال سي او 2 تركيز ثاني اكسيد
الكربون. دونك هذه هي لا كونكلوزيون. دونك هنا غادي نوقفوا، دونك الحصه الجايه ان شاء الله ونكملوا لا بارتي الاخرى.